ابن عمي شوفي شبك؟ ما في شي، ما في شي. كيف ما في شي؟ ايه شو شايفني ماني حاسة فيك؟ ايه والله والله كل ما بتطلع فيك قلبي بيتقطع من جوا. سلامة قلبك. الله يسلمك ويديمك فوق روسنا يا حق. ابن عمي تقبرني، هلأ نحن مو قلنا عمر عايشين مع بعضنا على الحلوة والمرة، مو نحن ستر وغطا لبعضنا البعض؟ كلامك مزبوط. طيب ليش ما بتطالع يلي بقلبك وبتريح حالك؟ على القليلة كنت بحمل عنك شوي. وهالحريمات ما لازم يعرفوا أهليتهم، ولا بدك إياهم مقطوعين من شجرة ما لهم أصل ولا لهم فصل؟ إذا ما لهم أصل ولا لهم فصل احكي احكي حتى نعرف. لك شلون ما لهم أهل؟ إلهم أهل، وأهل من خيرة الناس كمان. طيب وين أهلهم؟ وين عمومتهم؟ بديعة. يا عيون بديعة، انت معك حق يا حرمة، أنا صار لازم أحكي لك، والبنات صار لازم يعرفوا أهلهم وعموميتهم، وأنا خايف يصير لي شي على غفلة والبنات يضلوا مقطوعين والناس تستوطي حياتهم وتتمقطع فيهم. الله لا يحرمنا منك ويديمك فوق راسنا. بس يا ترى يا بديعة إذا بحكي لك قصتي بتصدقيني؟ يو اسمعوا على هالحكي، ليش لحتى ما صدقك؟ لأنه أبي بزمانه ما صدقني، والبنت يلي كنت خاطبها بالضيعة ما صدقتني، ومن شان هيك أنا ساكت. بس يشهد علي ربي يا بديعة، يشهد علي ربي إني مظلوم وبريء. والله مصدقتك، مصدقتك تقبر قلبي إن شاء الله. أنا يا حرمة من الغوطة الشرقية، من ضيعة اسمها البزينة، ويشهد علي ربي يا بديعة إنه بحياتي عيني ما رفت على الحرام. والله مصدقتك، الله لا يوفقها، الله ينتقم منها، ونيال المظلوم اللي عند ربه بري. يعني أكيد مصدقتيني؟ مصدقتك ابن عمي. طيب ما اشتقت لأمك، لأبوك، لأخواتك؟ ما اشتقت لأهليتك؟ لك لكان كيف ما اشتقت لهم؟ طيب ليش ما بتروح تطمن عليهم؟ يعني القصة صار لها زمان والعالم بيكونوا نسيوها. لك آخ يا بديعة، بالضيعة ما حدا بينسى شي، وربك العليم مين اللي بيكون مات من أهلي ومين بيكون لساته عايش. طيب ابن عمي بعت حدا يجيب لك أخبارهم؟ مين بدي ابعت؟ يلي رح ابعته رح يعرف السر، والسر بس انطلع من صدرك يا بديعة وانتشر بتصير الناس تكبر وتصغر على كيفها. يلا رح روح شوف فرس المختار. بدك شي؟ بدي سلامتك تقبرني. روح، الله يهدي بالك ويجمعك بأهلك عن قريب يا حق، وإن شاء الله ربي دخيل اسمه بيظهر براءتك والناس كلها بتعرف إنك بريء ومظلوم. الله يسمع منك يا بديعة، يلا بخاطرك. الله معك. نقشت معك يا أبو نجيب، نقشت. ذبيحة وعزيمة وبيت المختار. قوم قوم لك أبو نجيب، قوم قوم اعمل لك حوصة قدام بيت المختار وغب من قراديش اللحم. بعد القراديش القطايف والتحلاية والكنافة. قوم قوم لك أبو نجيب، سلوت سلتك، قوم قوم. نمر نمر يا أبو نجيب، يا اسعي كافي اسعي. شو بدنا نعمل يا ابو قاسم؟ هذا ابو نجيب نيئة عن الخليقة، هيك الله خالقه. والله يا مختار عيب الواحد يحكي. ايه ما قصرنا بحقه وقت اللي اجى اخذ مستورة من عنا. والنعم منكم، طول عمركم ما بتقصروا يا ابو قاسم. فالج لا تعالج. حسبي الله ونعم الوكيل. الله يخزيك. دف عليك، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك الهي عن طيب والله مخرساك يقطع عمرك. السلام عليكم. وعليكم السلام. فوت ابو نجيب، فوت. فوت؟ ليه؟ هلا بأي وش بده يفوت؟ الله وكيلكم يا جماعة، واحد مثل هاد بيقطع النخوة من رؤوس الرجال. والله كلامك مزبوط يا أبو محسن، يا عيب الشوم بس. السلام عليكم. عليكم السلام. كيفك محمد؟ أبي، أبي. قاسم، قاسم. والله غيابك قطع حيلي يا ابني. الحمد لله اللي شفتك قبل ما اموت يا حبيبي يا ابي. الحمد لله يا ابي، الحمد لله اني شفتك قبل ما اموت. الحمد لله، الحمد لله يا ابني، الحمد لله. تفضلي تفضلي. اهلين ياما. يا بيت اهلا وسهلا. يو، مين هدول؟ وليش فوتوا لهون؟ يا بديعة، حطي على راسك وتعالي انت والبنات. شو؟ ولك تعالي لعرفك على عمك ومرت عمك وسلفك. تعالوا يا بي، تعالوا تعرفوا على جدكم وستكم وعمكم. تعالوا يا بي، تعالوا. لك اهلين. اهلين يا اهلين. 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 والله اهليتو. اهلين يا حبايبي. الحمد لله. اهلين يا الحمد لله يا رب. الله يرضى عليك. هلا انت جدي؟ ايه والله انا جدك يا احلى جدو. ما شاء الله ما شاء الله، بناتك صاروا صبايا وما بيعرفوا اهلهم. شلونك عمي؟ عمي؟ اه يا عمي، إيه هلا ارتحت، إيه هلا صرت منيح لما شفتكم، شفت ابوكم. يا ميت اهلا وسهلا بالحبايب، يا ميت اهلا وسهلا بالغوالي. الله يرضى عليك ويوفقك يا بنتي. الله يرضى عليك يا مرت الغالي يلي درتي بالك عليه وعوضتيه عنا. انتو ما بتتعوضوا مرت عمي، يشهد علي ربي ما نسيكم لحظة وحدة بحياته. تقبري قلبي يا بنيتي. والله حسيت حالي بعرف أهلك من زمان. لا ابن عمي، حضر العشاء ولا لسه بكير؟ لا، العشاء اليوم عند المختار، وإن شاء الله بعد صلاة المغرب بدنا نروح كلياتنا لهونيك. ونحن كمان؟ لك إيه، وأنتو كمان. المختار أكد علي تروحوا معي. بتعرف والله والله حبيتهم لأهلك من جوات قلبي، يشهد علي ربي حسيت كأنه شايفة أبي وأمي طالعين من التربية، ولا البنات يا علي طايرين من الفرح. هالمقصوفة الرقبة دلال ما عم بتقوم من حضن جدها. لك اتركيهم يشبعوا منهم، اتركيهم يا علي عليهم، صار لهم زمان محرومين منهم. ايه والله حكياتها كثير حلوين. لك تسلمي لي ان شاء الله، تسلمي لي. جدو، ما دريت ان انا كنت ضعفانه كنت رح موت. سلامة قلبك من الموت يا جدو. لك تقبري قلبي ان شاء الله. لك عمتها مريم لا راحت ولا اجت. بالضبط. لك خلصنا بقى، خلصنا، حلي على راس جدك وستك، خليهم يرتاحوا، من لما اجوا لهلا ما تركتيهم. اتركها يا بي، اتركها يا بي، الله يرضى عليك. خلي الحريم يسبقونا لبيت مختار، ونحن بنصلي المغرب بالجامع وبنلحقهم. يلا يا بي، الله يرضى عليكم، قوموا البسوا. لك يلا بقى، قومي البسي من شان تروحي. لا، أنا بدي أروح مع جدو. دام الله دائما يا مختار. دائما ان شاء الله دائما يا مختار. ان شاء الله صحتين. وانا جيب الحلو يا ابني. اي مختار، بدك تسمح لي بالضيوف يروحوا ويناموا عندي؟ هي ما حبيتها منك يا ابو محمد. ها حق الضيف على المعزه ب3 ايام. الله يخلينا اياك ويديمك يا مختار. حقيقة انت كفيت ووفيت وفضلت على شاورما. انتوا اللي فضلتوا علي يا ابو قاسم وقبلتوا عزيمتي. شو ابو وضاح؟ ما لنا حصة بالضيوف؟ ولو يا عقيد انت الاصل. الله يخليك يا ابو وضاح. بعد اذنك ابو محمد، خذ عيالك لعند اهلك، خليه يتباركوا فيهم. الضيوف محسوبين علينا. بكره يا جماعة فطوركم الصبح كلكم عندي. الله يبارك فيك يا عم. الله يخليك ابو خيرو، بدك تجينا بمعية الشيخ. ها ان شاء الله ان شاء الله. هلا أنا بتعذرني لأنه عندي دوام. لا يا أبو خيرو، على كل نحن عزمناك وأنت عمل بأصلك. وبكرة يا مختار بدك تشرفنا أنت والعقيد وكبارية الحارة اللي عنا على الضيعة، أنتوا وعيالكم، مشان تحضروا فرحتنا برجوع ابني قاسم. يا سيدي المتشرف، يجعل ايامكم كلها افراح ان شاء الله. الله يخلينا اياك يا رب. ميت اهلا، شرفوا شرفوا يا جماعة، تفضلوا. يا بنات يا على التفاح. تسلموا هديات يا جدو. الله يخليك يا شكرا. الله يحفظكم. الله يسلم هديات تيتي. أنا بدي نام بين جدة وتيتي. هلا كان أنت بتضلي حاشة حالك بكل شيء. تعي تقبريني، لا تزعلي، أنت نامي هون وهي بتنام بيني وبين جدة. بتشوفي أنت وياها عند أبوكي. بدها تحكي لي حكاية. إيه مو تكرم عيني. صباح على خير. أنت من أهله عمي. أهله بابا. كان يا مكان بقديم الزمان. ولو يا هاشم أفندي نحن بنتشرف فيكم يا سيدي، نحن أعطيناك إذا الله أعطاك. يا سيدي الله يجبر بخاطرك يا مختار، أنت مفضل على راسي من فوق. ولو فضلي على حالي، المثل بيقول خطوب لبنتك قبل ما تخطب لابنك، ونحن ما رح نناسب أحسن منكم. يا بي هلا بتروح على الخان، تاخذ فرسك وبوشك على الضيعة، بتخبر كل اولاد عموميتك وكل اهل الضيعة، بتقول لهم انه نحن لقينا قاسم وجايين بعد الظهر على الغداء، وجاي معنا ضيوف كثير من الشام، بتذبحوا الذبايح وبتجهزوا الغداء، وبتجهزوا كمان الطبل والزمر، وبتنصبوا بيت الشعر. يعني بدنا نعمل له عرس لاخوك يرفع فيه راسه قدام كل اهل الحارة. بكفي لي شافه من ظلم وحرمان لك ابني، بكفي. تأمر يا ابي، دعيلي. الله معك يا ابي، الله ييسر لك.